اينما كنتم وحيث وجدتم، رانا في برباس. اليوم راهي الهجرة زدمت على تاعنا هنايا، داو واحد 12 واحد. ردوا بالكم الناس اللي يجوا للبرباس، ما تدخلوش البرباس، هم الهجرة والاخر، ردوا بالكم. هم داو واحد 12 دخلوا. يا وليدي البلاد احمد الله واحد. بصح علاش ظلموا غير تاعنا؟ علاش الحاج؟ على بالي يتامى مساكن ما كاش. جا خطيت الوقت هنا يشوفوا هنا كاميرات. ما ربي يكون معاهم شكل. بصح تغيظ يروح فيها مسكين اللي ما يسلش، فهمت؟ إيه voilà هذيك. ولا السراق ضغنا لا. المهم خوتي، تهلاو بعضكم، ردوا بالكم تجوا البرباس هنا عم يدوا برك، فهمت؟ اللي ما عندهمش كوارط يردوا بالهم هنايا، ننبهوكم خوتي، وهذا هو ان شاء الله، ربي يحفظكم. داروا زدمة، بداو 12 داخله من داخل. المهم عم الهجرة هنا خوتنا، تهلاو بعضكم ان شاء الله، السلام عليكم.